السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال لك اش قال لك من بعد ما نصليو على النبي، اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى. قال اش قالوا في سوق النساء يا هاد المرأة؟ ردت عليه الفهيمة وقالت: كاين الذهب وكاين النقرة، كاين الضحكة اللي خارجة من القلب وكاين الضحكة الصفراء، كاين اللي يولي عزيز عليك من أول نظرة وكاين اللي عزيز عليه حشية الهضرة، كاين اللي باغي لك الخير وكاين اللي باغي لك المضرة، في وجهك يضحك ليك وهو باغي يكويك بالجمرة، كاين اللي حنين وكاين اللي قلبه بحال شي صخرة، كاين اللي على قبل بنت كينسى الصحبة والعشرة، كاين اللي عزيز عليه، كاين اللي عزيز عليها التبرج والعرا، وكاين اللي عزيز عليها الحجاب والسترة، كاين اللي باغيها بنت البلاد وكاين اللي باغيها سويدية زعرة، كاين اللي باغي يخدم وكاين اللي باغي يقرا، كاين اللي مكلخ وكاين اللي موهوب بالفطرة، كاين راجل مزيان وكاين اللي عاطيها الجرائم والشفرة، وكاين اللي تابع طريق الله وكاين اللي مبلي بالحشيش والغبرة، كاين اللي كيلقى راحته في البيران والزهو والنشاط والسكرة، وكاين اللي كيرتاح منين يمشي يحج ولا يدير العمرة، كاين اللي ساكن في فيلا وكاين اللي كيبات برا، كاين اللي كينعس على الحرير وكاين اللي فراشو التراب وغطاه السما والقمرة، كاين اللي عايش في العز وكاين اللي عايش في الحقرة، كاين اللي فرحان وكاين اللي كواتو القهرة، كاين اللي ديرو على الجرح يبرا وكاين اللي تبغي تضربو الراس بحجرة. وبارك عليا انا من الهضرة، والله يلاقينا مع ما حسن منا في حفظ الله ورعايته.